السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على الاسباب الحقيقية اللي ما خلاتش المشرف يحضر للنهائي، وهذه إهانة للجزائر، هي إهانة يعني من المسؤولين، إهانة يعني وين تؤكد بأنه يعني ما لا ما لا بالو ما شغل هذا الانسان عنده مهمة بركة يقوم بها وصعيب. ما حنا شاهدنا غير لهنا في المغرب، خاطر على كي نقول لكم المغرب شوية تبان لكم حاجة واحدة اخرى. وين حضر، وين راهو كيسموه الركراكي حضر يعني في التربص الداخل، راح للتربص تاع النادي تاع الوداد، شجعهم malgré خسروا، شجعهم، حضر، عطى كلمة تاعه يعني في الاحتفال. وحنايا باش يحضر هذه راهي اهانه للدوله، اهانه للمسؤولين. يعني نقولوا مسؤولين تاع كره القدم هما كاع زيروات، عارفهم باللي زيروات. هو وين هو ذاقت له وما بغاش يلقى عنتر يحيى ورفيق جبور، هذوك جماعة تاع زياني وكلش، خاطر يعرفوه، يعرفهم، يعرفوا مليح شكاين. وانا نتحدى اي واحد، يا سي بوقرة، يا سي بوقرة، يا سي بوقرة، انا على بالي باللي يا ودي والله العظيم يا الكره والكورو ما كان بيناتكم. هما ضغطوا عليك وحشاوها لك يا سي بوقرة، قالوا لك اشكر المقدس. يا ودي ما تشكروش، كل واحد يقعد في بلاصتو. علاش كرته ناس على بالك الناس ما كاش هذه الدبلوماسية. تتحمل المسؤولية تاعك، انت راك مدرب، انت درت الدبلوماسية، بصح هذيك الدبلوماسية ماشي مليحة. في بعض الاحيان لازم ما كاش المسامحة، ما تسامحش، ما تنازلش. بعض الاحيان ما تنازلش. واش صرالك؟ راني نقول لك واش صرالك، انا على بالي واش صرالك، وراك تهدر معايا ونهدر معاك، وقلت لك راهم ضغطوا عليك، هذيك قلتها لك direct، بالك وصلها لك عنتر يحيى فاني قلتها، فاني شكيت لعنتر يحيى، ما لا ما كاش، بالك عنتر يحيى راه قالها لك. وين demanda، هو demanda يقعد في مقصورة وحده، demanda باش يقعد في مقصورة وحده، يعني ما كاش الناس معاه وحده. هذه نتوما ما تجيبوش تهضروها، خاطر كو هدرها غازي، غازي درتو عليها الهول، بصح هذه ما بغيتوش تهضروا، بغا مقصورة وحده. يعني هذا العام تاع جديد، عام جديد هذا، واحدة باغية دارها وحدها، واحد باغي سطاد وحده، واحد باغي مقصورة وحده، واحد كل واحد وش باغي. ودار لك إهانة، ما با ما حضرش finale، هذه إهانة للشعب الجزائري، الكرة الجزائرية، للمسؤولين كرة القدم، للمسؤولين السلطة العليا. يعني ما كيف أنت كيف هذه الصورة ما كاش هذو تحضر لا نهائي، لا مي تكون طايح، مي تكون طايح كو يعرضوك تاع كارطيه تجي تجري كيما ضربه كاس الجمهورية العسكرية تجي تجري. بصح finale لا، finale اللي normalement تكون. بصح حنا على بالنا على ما بغيتش تحضر، على بالنا انت بوقرة انت خير منه بزاف بزاف بزاف، انت خير منه بزاف. انت قريت عند ساكي، هو قرا عند قريشي، ماشي كيف كيف. وزيد عندك les diplômes تاعك حرين، هو الدبلوم اللي جابوه له من السودان سنياولو كاشاولو عطاوه له، هذا مكان ما قراشي. زيد شاك باغي، هو تلاقى يعني جوانا كانوا محمسين باش يردوا كاس افريقيا، وكنا في وضعية لا نحسد عليها، كنا نحوسوا على الشعب يفرح يعني وكثر خير الخيرات الجزائر. ما نقولوش حنا الشركة الفلانية ولا اشهار الفلاني، نقولوا كثر خير خيرات الجزائر فقط. على بالنا Coupe d'Afrique جات، وكثر خير الحاج محمد راوراوه. روحوا سقسوا مراد بوطاجين يخبركم، سقسوا مراد بوطاجين، ولو كان يفدقها فانيك حافظ دراجي فانيك يفدقها. penalty valable للسينيغال، على بالكم بلي penalty valable للسينيغال، و l'arbitre قالوا لعب jouer، على بالكم بها ولا ما على بالكمش؟ هذيك valable بيناتنا، نهضروا بيناتنا، ما نهضروش قدام الغاشي، نهضروا غير بيناتنا، خلوها بينات. valable ولا ماشي valable ديك البيناتي هاك اللي ضربت في يد قديوره، valable ماشي valable؟ شاك باغي نزيدوكم باش تعرفوا كاين امور وحده اخرين، هذه باش يكون على بالكم. تهضروا انت بوقر، انت خير، انت لعبت deux coupes du monde، qualifiيت بلادك، يعني دخلتها بوجهك، qualifiيت بلادك، فت ال deuxième tour coupe du monde، عندك ديبلوم اعلى مستوى، تخدم باللمسه تاعك تبان. انت bricole، c'est un bricole، طيحوك على راسك. انت حشمت درتها، جاو ناس قالوا لك لا شادينا شادينا، حشمت، بصح هو زاد فيك ما يركب فوقك، زاد حتى اللي قال لهم لا انا اللي قلي مقصورة وحدي، مقصورة وحدك. وانتم قلتوا حنايا عندنا عقد معنوي مع الشعب، هاكو دخلتوا في وسط الشعب قعدتوا، لا قعدتوا في وسط الشعب. انا mais شاف عنتر يحيى وشاف جماعة، انا على بالي انا راه عنتر يحيى قال لي pour moi، هضر معايا normal عادي. نتوما تبالكم بلي يهضر، لا ما يهضرش معنا، لا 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 normal عادي عادي، كيما باغي كيما باغي. كاين ناس نهضروا معاهم مع بوقرة ثانيك عادي، وقلتها لبوقرة direct وما هدرتش هي، ما تهدرش، ما كاش دبلوماسية. في بعض الاحيان على ما كي تنازل على صوالح تولي ذليل، على ما كي تنازل على صوالح تولي ذليل. الا فات فيك لازم تكون عندك عقلية تاع شتي قطع غير صغيرة، قطع غير صغيرة، وكون يكونوا عندها ولادها، يعني كون تجي بيتوشي لاولادها تتراخل لك، ما تحسيش غادي دير لك تخوفك. قطع غير صغيرة، بصح كي تكون في حاله بيت هاجم تخاف، انت قطع تخاف منها، تقول غادي تطير عليا في وجهي، غادي تطير عليا شوي، تطير عليا، تجبد توخر. اما لا، لازم تكون كيما هكا، ما تنازلش، ما كاش في بعض الاحيان ما تنازلش، ما تنازلش في بعض الاحيان، ما كاش منازله، ما تنازلش. هذا المبدا تاعي يعني. انا راني entraîneur، انا فيك entraîneur، انت فيك entraîneur، انت فيك entraîneur، انت ماشي entraîneur ولا؟ ها قلنا الا ماشي entraîneur قلنا باك انا غالطين، باك انا غالطين. الا انت ماشي entraîneur قلنا بوقرة، ما قري نهضر معاك تهضر معايا، بصح راني نقول لك شكاين، راه ما قيمكش كاع، راك انت شكرته، هو كاع ما قيمكش، ما جاش كاع شاف فيك. وانا اقسم لكم بالله العلي العظيم يا بوقرة مع هذا المشرف والله ما كان courant بيناتهم. روحوا سقسوا الطبيب اللي قاضب في قطر واش صرا، واش صرا، بقات غير مدابزه بيناتهم برك، واش صرا، بقات مدابزه برك بيناتهم. خاطر بوقرة كاين واحد صوالح، بوقرة ما بغاش ديك هي كي شعلت كاع، كي بدات المشاكل بين بوقرة وهذا، بوقرة قال لهم انا ندير التربصات تاوعي في الجزائر، انا ما نروحش، انا ما نتحكمش فيا وكالة، وديك الوكالة كانوا هما ياكلوا منها، كانوا جماعة ياكلوا منها. كاين بزاف امور، كاين بزاف امور انا نهضروا فيها، كل واحد يقدر بلاصته، على بالنا شتا كاين. انا كي نقول لك روحوا سقسوا الطبيب اللي قاضب على سبيطار، هو جزائري من بيرتوتا، روحوا سقسوه، هو يقول لكم شكاين، اللي يعرفه يروح يسقسيه. وما احمد نعطيكم من البير، وانا البير كي نصيب الناس كسروا فيه نولي نغسل به كرعيه، ما نشربش منه. كيما راهم ضربوا كاع عوار عوار عوار، راهو حنا نجبد صايك. انا خدمتي خدمتها، malgré جا contre عليا l'entraîneur، جا contre عليا بعض الناس، جاو contre عليا les bâtards تاع اليوتيوب يعايروا فيا، الناس في الفيسبوك يعايروا فيا، بصح انا كنت في المبدا تاعي قلت لكم عوار يجي قضية تاع وقت برك، غادي يجي، غادي كي هذا يطيح على راسه عوار يجي يقبل، خاطر قبل انا نقول بالسيف عليه ما قيموش منير دبيشي، ما قيموش، هو ال courant بينه وبين منير دبيشي، هذاك جزائري حر منير دبيشي، منير دبيشي زعيم. اللي شاهدنا الناس يعايروا في منير دبيشي يقولوا جمال قلنا لك طرده، زعيم وقف راح négocia من تحت لتحت مع الناس، négocia معاهم وجابهم وجاب خدم لهم الوثائق تاعهم وعطاها للجزائري، يعني في الفرونس 24 قال له هذيك اعلنها، خاطر علاه خرج ذاك الاعلامي، هذاك المكلف بالاعلام خرج يكذب، قال له واليك خرج علم لها والديها، طرطق لها والديها، خاطر من هدرها كمال مهدي، خرج هذاك المكلف بالاعلام قال لهم ما كاش منها. منير دبيشي قال له واليك في فرنسا، واليك ما غاديش يكذبوا امهم، هذيك هاك امهم ما غاديش يكذبوها، واحد ما كذبش، هاكو خرجوا كذبوا فرونس 24. شوبير مسكين قلت له تليفون مهرس، drapeau presse شوبير، خاطر شوبير حرحركم، انا خرجت، انا رقصت لكم الغاشي، رقصك هذه هي. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، و partagez ونا les vidéos. وديما معكم بجديد. نمشي abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي، صحيتو.